هذه الأخت الفاضلة سيليا الحمام تعرضت لمؤامرة من طرف ديدين خراش، وهذيك ضربت تاع 3 jours تاع 300 اورو داها، ضربت عنده 3 ايام ومن بعد شبع منها، شبع منها خلاص، ليكيداها. كذا قال هكا يهضر بوشاش. المهم من بعد ليكيداها، قال لها رايح ندير كليب في الاخر، وموراها عاود روح عندها الوهرة لدارها وين كان مول الخيمة هذاك. مش ما عندي ما دخل، احنا ما ندخلوش في الامور العائلية خاوتي. احنا باش ندخلوا في الامور العائلية وندخلوا في الفاميليات ما ندخلوش. المهم راحت للاخر، عاود راحت لها، راح لها للدار. كي راح لها للدار هذا ديدين خراش خلى كاع البنات. قلت لك كان في فرنسا، انا ما على بالي لا كان في فرنسا ولا وين كان. خلى كاع البنات وراح عاود زاد اعتدى عليها وتعرضت للضرب العمدي بالسلاح اللحمي. المهم ضرب الرجوع العمدي مرة اخرى.